بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. والنهاردة هنقرأ اقتباس في غاية الأهمية عن الفترة المفقودة. في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي وموضوع النقد الكتابي تحديدا، يبقى أنت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. النهاردة هنقرأ اقتباس من كتاب قرينا منه قبل كده، اللي هو كتاب وحي الكتاب المقدس ليوسف رياض. هنقرأ النهاردة من الصفحة رقم 68 تحت عنوان الفترة المفقودة. بيقول الآتي: معروف عند الدارسين أنه كلما قل الفاصل الزمني بين كتابة النسخة الأصلية وبين المخطوط المكتشف، فهذا يجعل المخطوط أكثر مدعاة للثقة به. ومما يميز المخطوطات التي للعهد الجديد بصفة خاصة عن مخطوطات أي كتاب آخر من الأعمال الأدبية الأخرى هو أن الفاصل الزمني بين كتابة النسخة الأصلية وبين المخطوطات التي وصلتنا منها قصير نسبيا. فهو بيقول بشكل عام لما نيجي نطبق النقد النصي على أي مخطوطات لعمل أدبي ضاع أصله، من النقاط الرئيسية الهامة اللي بتؤدي إلى إن جودة النص المعاد تكوينه بيكون أفضل، هو إن المسافة الزمنية ما بين الأصل والمخطوطات اللي احنا بندرسها تكون أقصر ما يمكن. النقطة دي في غاية الأهمية، لأن احنا بناخد أكتر من شيء في الحسبان. عندنا الأصل اتكتب إمتى، وأقدم مخطوطات إمتى، والفترة الزمنية ما بين الاتنين قد ايه، ونسبة التحريف اللي كان بيحصل قد ايه، ومن امتى. دي كلها نقاط بتؤثر على الموضوع. لان خلي بالك في نقطة في غاية الأهمية: ممكن يكون في عمل أدبي أو كتاب المسافة الزمنية ما بين الأصل وأقدم مخطوطة مش قصير نوعا ما، لكن هذا الكتاب لم يعرف عنه انه كان بيتم تحريفه عن عمد اثناء عمليات النسخ المختلفة، فده بيؤدي الى انه بيكون اكثر موثوقية من غيره. فالمسافة الزمنية عامل. وهل هو موجود في فترة مفقودة أو فترة مظلمة ما بين الأصل وأقدم مخطوطة بالنسبة للعهد الجديد؟ موجود. قصير نسبيا بالنسبة لغيره، نسبيا بالنسبة لغيره قصير. بنتكلم في بعض الأحيان 200-300 سنة. وخلوا بالكم من نقطة في غاية الأهمية: هذه المسافة الزمنية، هذه الفترة المفقودة بتختلف من صفر لصفر. يعني ايه؟ يعني لازم الموضوع يتحسب بالنسبة لكل صفر على حدة. نشوف مثلا عندنا الأناجيل الأربعة: متى، مرقس، لوقا، يوحنا. إنجيل متى أقدم مخطوطة له بترجع لسنة كام؟ بردية مثلا من القرن الثالث. طب البردية دي بتحتوي على نسبة من النص قد ايه؟ هل البردية دي بتحتوي على الإنجيل بالكامل؟ لا، بتحتوي على بعض الإصحاحات. طب بعد كده أقدم مخطوطة فيها إنجيل متى هي إيه؟ المخطوطة السينائية مثلا. طب المخطوطة السينائية بتحتوي على قد إيه من إنجيل متى؟ 100% من إنجيل متى بيحتوي على إنجيل متى بالكامل. يبقى بالتالي احنا في عندنا بعض الأناجيل أو بعض الأسفار ليها برديات قديمة، لكن هذه البرديات لا تحتوي على نسبة مئوية كبيرة من نص هذا السفر. في مثلا إنجيل يوحنا له البردية 52. البردية 52 دي من سنة 125 ميلادية. سنة 125 ميلادية يعني قريب جدا. لكن هذه المخطوطة مجرد قصاصة صغيرة لا تحتوي إلا على بضعة أحرف قليلة ما بيكونوش كلمة كاملة على بعضها. يبقى الفترة الزمنية نظريا صغير، لكن النص اللي موجود في البردية قد ايه؟ تقريبا ولا حاجة. يبقى انا ما استفدتش منها في النقد النصي. بستفيد مثلا من البردية 66 او البردية 75 اللي فيها نسبة من النص كبير شوية.
لكن دي مخطوطات من القرن الكام؟ من القرن الثالث، بداية القرن الثالث، 200 ميلادية، بداية القرن الثالث. وإنجيل يوحنا مكتوب إمتى؟ في أواخر القرن الأول. يبقى أنا بتكلم عن مسافة زمنية حوالي 100 أو 200 سنة فرق. طب التحريف كان بيحصل من إمتى؟ ده مبحث تاني في غاية الأهمية. فممكن مثلا إنجيل يوحنا يكون حاله أفضل من إنجيل متى، أو حاله أفضل من إنجيل مرقس. ممكن يكون إنجيل يوحنا وبعض الرسائل لبولس حالها أفضل من باقي الأسفار، لكن مش كل الأسفار ليها نفس الفترة الزمنية المفقودة الواحدة. لازم الأمر ده يدرس كل سفر على حدة. وخلوا بالكم ان في اصلا خلافات في غاية الاهمية ما بين العلماء، هي الاسفار دي اتكتبت امتى. فما واحد يقول لك مثلا انجيل متى اتكتب سنة 30، واحد يقول لك سنة 60، واحد يقول لك سنة 75. وعلى اي اساس بيحددوا السفر ده اتكتب امتى؟ وهل ده هيبقى مؤثر في حساب الفترة الزمنية المفقودة؟ هيبقى مؤثر. وهيبقى مؤثر في حساب هو السفر ده بيتحرف من امتى او بيتنسخ من امتى. لان طول ما كان السفر بيتحرف من بدري، طول ما المشكلة بتكبر. لان حتى لو الفترة الزمنية قليلة، لكن السفر بيتحرف من اول ما ابتدوا ينسخوا فيه، بقينا في مشكلة كبيرة جدا. خلوا بالكم في نقطة في غاية الأهمية. هنا بيقول إيه؟ ومما يميز المخطوطات التي للعهد الجديد بصفة خاصة عن مخطوطات أي كتاب آخر من الأعمال الأدبية الأخرى، هو أن الفاصل الزمني بين كتابة النسخة الأصلية وبين المخطوطات التي وصلتنا منها قصير نسبيا. فهو بيقول العهد الجديد بصفة خاصة. طب إيه أخبار العهد القديم؟ بنجد أن حال العهد القديم أسوأ بكثير جدا جدا جدا. لأن لو احنا قلنا ان المسيحي التقليدي بيؤمن مثلا ان أسفار موسى الخمسة كتبها موسى عليه السلام، يعني احنا بنتكلم في حوالي القرن ال15 قبل الميلاد، او القرن ال12، ما بين القرن ال15 والقرن ال12. لو قلنا يا سيدي القرن ال12 قبل الميلاد، طب أقدم مخطوطات امتى؟ لو قلنا ان اقدم مخطوطات هي مخطوطات قمران البحر الميت من القرن الثاني قبل الميلاد، يبقى احنا بنتكلم عن مسافة زمنية حوالي 1000 سنة ما بين الاصل واقدم مخطوطة. طبعا مخطوطات قمران البحر الميت ما بتحتويش على الكتاب المقدس ككل كنسبة مئوية. هذه المخطوطات لا تحتوي على الكتاب المقدس او العهد القديم ككل، فبنحتاج ان احنا نرجع لمخطوطات اخرى علشان ناخد منها النص. مخطوطات قمران البحر الميت وحدها لا تكفي، فبنرجع لأنهي مخطوطات؟ بنرجع للمخطوطات بتاعت النص الماسوري. النص الماسوري اللي هو نص العهد القديم التقليدي. طب أقدم نسخة عبرية كاملة من مخطوطات النص الماسوري بترجع لسنة كام؟ بترجع لبدايات القرن العاشر أو ال11، أظن 1000 وشوية. 1000 وشوية يعني بداية القرن ال11. بداية القرن ال11 مخطوطة لينينجراند أو مخطوطة بطرسبورج، دي أقدم مخطوطة عبرية كاملة للعهد القديم. طيب دي سنة كام؟ دي بدايات القرن ال11، ال11 الميلادي، يعني 1000 سنة بعد الميلاد. وفيها نص أسفار موسى الخمسة اللي هي من 1500 سنة قبل الميلاد. يعني احنا بنتكلم عن ما لا يقل عن من 2000 ل 2500 سنة مسافة زمنية. فهنا هو عاوز يقول لك خلي بالك بقى، ده العهد الجديد حاله يعني زي الفل. ده احنا بنتكلم ان بعض الاسفار ممكن توصل المسافة الزمنية 100 او 200 سنة فرق ما بين الاصل واقدم مخطوطة. بعض الاسفار التانية ما بين 200 و 300 سنة فرق، او 400 سنة بالكتير فرق ما بين الاصل واقدم مخطوطة. 400 300 سنة على حد اقصى، لان احنا عندنا اقدم نسخة يونانية كاملة للعهد الجديد هي المخطوطة السينائية. فاحنا حالنا زي الفل، بنتكلم ما بين 200 300 سنة مسافة زمنية. قلنا اول حاجة
ان العبرة مش بقصر المسافة فقط، لكن قصر المسافة مع السلامة من التحريف. لكن لو الناس بتحرف من بدايات القرن الأول الميلادي أو من أواخر القرن الأول الميلادي بدايات القرن الثاني الميلادي، يبقى في مشكلة. حتى لو 100 سنة فرق، بس ال100 سنة دول ثابت فيهم ان النص كان بيتحرف، يبقى احنا في مشكلة. طب هل ثابت ان النص كان بيتحرف؟ ثابت. اذا احنا جبنا كلام امبروسيوس اسقف ميلان، ده متأخر شوية. طيب اوريجانوس لما كان بيتكلم على كلام كالسس اللي هو فيلسوف وثني من القرن الثاني الميلادي، بينقل ان في مسيحيين كانوا بيحرفوا واوريجانوس اكد كلامه، يبقى دي شهادة ان الكتاب المقدس كان بيتحرف مبكرا من بدايات القرن الثاني الميلادي. وبعدين عندنا كتاب إيريناوس أسقف ليون بيشهد بنفس الكلام، ان ماركيون احد اباء اواخر القرن الاول بدايات القرن الثاني كان مهرطق، لكن هو منسوب للمسيحية، كان بيحرف وقال انه حرف انجيل لوقا وحرف رسائل لبولس، وشرحنا كان بيحرف ازاي. يبقى ثابت ان التحريف كان من بداية اواخر القرن الاول بدايات القرن الثاني. اذا التحريف من زمن مبكر جدا. فحتى لو الفترة الزمنية 100 او 200 سنة، ثابت ان الفترة دي كان بيحصل فيها تحريف مقصود عن عمد. يبقى قصرها مش حاجة حلوة على كل حال. ناهيك بقى عن مشكلة العهد القديم، ربنا يعينهم على العهد القديم. فاحنا بنقول ان الفترة المفقودة دي كل ما كانت قصيرة كانت احسن، لكن يؤخذ معها في الاعتبار المدة الزمنية من امتى كان بيحصل تحريف. فلو كان بيحصل تحريف من بدري والفترة الزمنية دي طالت، العملية بتسوء اكتر واكتر. وبالنسبة للعهد القديم بنتكلم عن مسافة زمنية 1000 سنة او 2000 سنة او 2500 سنة، الله المستعان. انا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو كان الفيديو عجبك لايك وشير وسبسكرايب، لو الفيديو ما عجبكش اعمل له ديسلايك، مفيش مشكلة. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.